اليوم بهيدا الفيديو نحن رح نتحدث مثل العادة مع بعض، وأنا رح أحكي بس بالعربي، ما رح أحكي أبدا بالإنجليزي. واليوم بهيدا الفيديو نحن ما رح نحكي كتير عن اللبنانية وعن لبنان، بس رح نحكي عن موضوع حلو. الموضوع هو الكتابة يعني نحن بحياتنا ليش لازم نكتب؟ ليش لازم نكتب يومياتنا، الاشياء يلي عم بتصير معنا كل يوم؟ ليش لازم نكتب افكارنا؟ كيف هيدا الشي رح يساعدنا؟ اوكي، انا صراحة نقيت هيدا الموضوع، اخترت هيدا الموضوع لانه بالنسبة لإلي كتير رح يساعدكن بحياتكن الشخصية، ومش بس هيك، كمان باللغة العربية، أو إذا أنتوا عم تتعلموا أي لغة تانية كمان. أوكي، إذا أنتوا عم تشوفوني لأول مرة، أنا مها، وأنا رح ساعدكم تتعلموا عربي بطريقة كتير حلوة وكتير سهلة وكتير عفوية. أوكي، بس بنصحكم إنه أول مرة تحاولوا تسمعوا أو تحاولوا تحضروا الفيديو بدون ترجمة. أوكي، تاني مرة مع ترجمة بالعربي، وثالث مرة مع ترجمة بالإنجليزي أو بلغتكم أنتم. تمام؟ يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. أول شي رح نحكي عن الإيجابيات يعني الأشياء الإيجابية أو النقط الإيجابية أو الأشياء المنيحة بالكتابة. كيف الكتابة بتساعدنا نحن بحياتنا الشخصية؟ بالنسبة لإلي أنا عن جد الكتابة هي فن، والكتابة هي طريقة كتير حلوة نفهم حالنا. يعني نحن مش بس عم نكتب أفكار وعم نكتب يوميات، مش بس عم نكتب شو عم بيصير معنا، نحن كمان بهيدي الطريقة نحن بنفهم حالنا أكتر، بنفهم نحن شو عم نفكر، شو عم نحس، ليش هيك عم نحس. بهيدي الطريقة نحن بنفهم شو عم بيصير جواتنا، وبنفهم مشاعرنا، ليش عم نحس هيك، ليش نحن زعلانين، ليش نحن مبسوطين. هيدي الطريقة كتير حلوة، وكمان نحن فينا ننظم أفكارنا بالكتابة، فينا ننظم نحن الأفكار يلي عم نفكر فيها، الأفكار يلي عنا إياها جواتنا براسنا. لما نحن نبلش نكتب كل شي بيصير أوضح، كل شي بيصير واضح، وكل شي بيصير منظم. وإذا نحن عن جد كنا عم نفكر بموضوع معين وما عارفين شو بدنا نعمل، إذا بنكتب أو إذا كتبنا عن هيدا الموضوع ممكن نحن نعرف نحن شو بدنا. يعني بالآخر بنكتشف نحن عن جد شو بدنا، لأنه نحن مننظم أفكارنا بهيدي الطريقة. عن جد الكتابة كتير بتساعدنا إنه نحن نرتاح، فبتخلينا نرتاح نفسيا. ليش؟ يعني إذا أنا في موضوع براسي كتير عم فكر فيه وكتير زاعجني وكتير مضايقني وكتير مزعلني، أوكي، وما عندي حدا لخبره، ما عندي حدا أحكي معه عن هيدا الموضوع، بكتب عن هيدا الموضوع. ولما أكتب عن جد أنا بحس حالي إنه أنا عم بحكي مع شخص، بس أنا عم بحكي مع الورق. لما أنا أكتب، نحن بنقول باللبناني بفضفض يعني بظهر كل شي من راسي أو من جواتي، وبصير راسي فاضي. يعني خلص كل هيدي الأفكار يلي كانت براسي بتظهر وبتصير على الورق. كرمال هيك نحن بنرتاح شوي من هيدي الأفكار. الكتابة كتير بتخفف التوتر. يعني نحن إذا كنا متوترين بنرتاح إذا بنكتب. ليش؟ لأنه نحن أوقات بنكون عم نفكر ب100 شغلة، أوقات بنكون عم نفكر ب100 موضوع، وفي عنا براسنا 100 فكرة. وخاصة أنت لما يصير معنا شي، لما يصير معنا مشكلة،
أو لما يصير معنا شي مش حلو أو شي غريب ما بعرف، نحنا منبلش نفكر وزيادة عن اللزوم، منبلش نفكر زيادة عن اللزوم. هيدي الأفكار يعني ما بتخلص وكتير صعبة، كتير صعبة إنه نحنا ننظم أفكارنا براسنا. يعني كتير صعبة إنه نرتب كل الأفكار براسنا لنفهم إنه نحنا شو عم بيصير جواتنا، شو عم نحس أو شو لازم نعمل. يعني حتى إذا نحنا في عندنا قرار بدنا ناخده، إذا بدنا ناخد قرار معين بأي موضوع، كمان كتير صعبة إنه نحنا ناخد هيدا القرار بهيدي الطريقة، إنه نحنا نفكر، لأنه أوقات الأفكار كتير بتكون عشوائية براسنا، كتير صعبة. فإذا نحنا نكتب، إذا نحنا عم نكتب أو إذا كتبنا 1 2 3 بهيدي الطريقة، عن جد الصورة بتصير أوضح، كل شي بيصير أوضح، كل شي ببين أوضح. وبهيدي الطريقة نحنا رح نقدر إنه ناخد قرارنا أحسن، أو رح نقدر ناخد قرار مزبوط. ما بعرف إذا عم تفهموا علي أو بالنسبة لإلكن هيدا الشي غريب أو عن جد بيساعد أو ما بيساعد. ما بعرف، خبرونا أنتو شو رأيكم بهذا الموضوع. يعني أوقات نحنا بالحياة بنكون ضايعين ومش عارفين شي من شي، مش عارفين شو بدنا نعمل ومش عارفين شو القرار الصح أو شو القرار الغلط، شو القرار الأحسن. فإذا نحنا بنكتب وبعدين بناخد قرارنا، أكيد قرارنا رح يكون أحسن بالنسبة لإلي أنا. لما نكتب بنشوف كل شي واضح قدامنا على الورق، وهيدي الطريقة كتير مفيدة وكتير فعالة، كتير بتساعد. ومش بس هيك، يعني أوقات لما نكتب نحنا بننتبه لأشياء ما كنا منتبهين لقبل. يعني بنشوف أشياء، بننتبه لأشياء نحنا يمكن ما كنا قبل مفكرين فيها وما كنا قبل منتبهين لها. اوكي، ليش؟ لانه نحنا لما نكتب بنبلش من الاول نكتب شو صار معنا، يعني كأنه عم نكتب قصة، كأنه عم نحكي قصة، وبنبلش نكتب من الاول كل شي صار وكل التفاصيل. فاذا نحنا يعني كنا مش منتبهين لشي معين، لما نكتب ننتبه عشان هيك نفهم اكتر شو عم بيصير نحنا جواتنا، شو عم نحس. وبهيدي الطريقة بيصير عنا وجهة نظر جديدة. شو يعني وجهة نظر؟ يعني نحنا بنبلش نشوف الاشياء من محل جديد، من منظور جديد. اوكي، كأنه نحنا صرنا برات القصة وعم نشوف كل شي من برا. وهون يعني لما نحنا نصير برات القصة بنصير موضوعيين أكتر وبنقدر نعمل تقييم لكل شي بطريقة أحسن. نقدر نعمل تقييم، يعني بنقدر نقول هيدا الشي منيح أو مش منيح، هيدا الموضوع بيساعدني أو ما بيساعدني، لازم أعمل هيك أو ما لازم أعمل هيك. فبنعمل تقييم لكل شي بطريقة موضوعية، وهيك بيكون القرار يلي رح ناخده أحسن. هيدول كانوا الاشياء المنيحة، هيدول كانوا الايجابيات والفوايد، فوايد الكتابة. وهيدول الفوايد انا جبتهم من عندي، يعني من تجربتي انا الشخصية. هلا اكيد كمان سألت تشات جي بي تي بس عن جد لا، مش كل شي من شات جي بي تي، لانه انا بكتب وانا بعرف انه هيدا الشي قديه بيساعد، وانا هيدا الشي قديه ساعدني انا بحياتي الشخصية. هلا بعد شوي بخبركن عني انا وعن تجربتي مع الكتابة. بس هلا رح نحكي عن اللغات. كيف الكتابة نحنا بتساعدنا باللغات؟ اذا نحنا عم نتعلم لغة جديدة، كيف هالكتابة رح تساعدنا؟ اول شي، اذا نحنا عم نكتب باللغة يلي نحنا عم نتعلمها، وانتو مثلا عم تتعلموا عربي، اذا بلشتوا تكتبوا بالعربي كيف هيدا الشي رح يساعدكن؟ أول شي لما تكتبوا انتو رح تبلشوا تفكروا بالعربي. شو يعني؟ هيدا أكبر مشكلة صراحة، نحنا أكبر مشكلة
لما نتعلم لغة جديدة شو بنعمل نحنا؟ بنفكر بلغتنا نحنا، لغتنا الأصلية، وبنعمل براسنا ترجمة من لغتنا للغة يلي عم نتعلمها. وهيدا الشي عن جد غلط، لأنه كل لغة إلها طريقة، كل لغة إلها طريقة معينة لنقدر نحكي فيها، مش نفس الشي. ما فيي أنا أعمل ترجمة براسي من الإنجليزي للعربي. ودايما تلاميذ بيعملوا هيدا الشي، ولما يترجموا يعني آخر شي بتطلع الجملة مش واضحة ومش مفهومة. يعني أنا ما بفهم شو عم بيحكوا لأنه عم يعملوا هن ترجمة. بس لما أنتوا تبلشوا تكتبوا بالعربي رح تبلشوا تفكروا بالعربي، وهون رح أكيد رح تحكوا أحسن، رح تتحسنوا بالعربي. لأنه نحنا لازم نفكر باللغة يلي عم نتعلمها، لازم ننسى لغتنا الأصلية ونحاول إنه نفكر بهيدي اللغة. يعني نستعمل الكلمات يلي نحنا بنعرفها بالعربي ننسى الإنجليزي كليا. أوكي؟ شو كمان؟ كيف بتساعدنا الكتابة إنه نحنا نتحسن باللغة ونحكي أحسن؟ بكل بساطة لما نحنا نكتب دايما رح نتذكر كل الكلمات يلي عم نتعلمها، ورح نتذكر كل المفردات. يعني مثلا انا في عندي تلاميذ دايما بيقولوا لي انه مثلا نحنا عم نتعلم كتير كلمات، بس في كتير كلمات ما عم نستعملها وعشان هيك عم ننساها. ودايما لما نحكي عم نستعمل نفس الكلمات، ما عم نستعمل كلمات جديدة. فإذا أنتوا بتكتبوا كل يوم أنتوا فيكم تكتبوا عن أي موضوع، وفيكم تستعملوا الكلمات الجديدة يلي أنتوا عم تتعلموها. يعني هيدا الدفتر يلي أنتوا عم تكتبوا عليه هو لإلكم، ومش ضروري إنه حدا يقرأ شو في بالدفتر. فيكم تحكوا عن أشياء شخصية، وفيكم تحكوا عن أي شي عم بيصير، وفيكم تستعملوا كلمات أكتر. فهيدا الدفتر يعني او هيدا الورقة كأنه شخص، كأنه انتو عم تحكوا مع شخص. كرمال هيك انتو اكيد رح تتحسنوا بالحكي، رح تحكوا احسن مع الناس. ليش؟ لانه شو الفرق بين هيدا الدفتر وبين الناس الحقيقية؟ فرق انه لما تكتبوا انتو فيكن تاخدوا وقتكن تفكروا على مهلكن، شو بدكن تكتبوا، تفكروا مزبوط شو هي الطريقة المزبوطة لنكتب هيدي الفكرة، شو هي الطريقة المزبوطة لنعبر عن هيدي الفكرة. ففيكن انتو تاخدوا وقتكن، يعني مش ضروري تستعجلوا. بس لما انتو بينما لما انتو تكونوا عم تحكوا مع شخص بتحسوا دايما انه نحنا لازم دغري نحكي بسرعة، ما فينا ناخد وقتنا كتير. يعني بالنهاية ما فينا نضل نحنا نص ساعة لنتذكر الكلمة، لازم نحكي شوي بسرعة ليقدر الشخص التاني كمان يسمعنا ويفهم علينا. فعشان هيك دايما لما نحكي مع شخص شو بيصير؟ نستعجل نبلش نحكي بسرعة. وأكيد لما نستعجل 100% رح نقول شي غلط، لأنه نحنا ما عم نفكر أو ما رح نفكر منيح بالجملة يلي بدنا نقولها. فهيدا هو الفرق بين الدفتر وبين الشخص. فإذا أنتو كل يوم عم تكتبوا، أو مش ضروري كل يوم، دايما 3 مرات بالأسبوع مثلا، أو يوم يوم لا، إذا أنتوا دايما عم تكتبوا أنتوا عم تعملوا تمرين لراسكن، عم تتمرنوا كأنه على الحكي. فمرة على مرة، يعني مرة بعد مرة، شوي مع الوقت أنتوا رح تبلشوا تحكوا بطريقة أسرع مع الناس ومع الدفتر كمان. هيدا هو تمرين. وإذا أنتوا بتعملوا هيدا التمرين كل يوم، او مثل ما قلت لكم مش ضروري كل يوم، بعرف انه هيدا الشيء كتير صعب، منه هين ابدا منه سهل. بس يوم يوم لا، مثل ما قلنا 3 ايام بالاسبوع. حتى لو كتبتوا انتو شيء صغير، حتى لو كتبتوا مقطع صغير كمان، هيدا الشيء منيح. هذا احسن من ولا شيء، احسن من بلاش. اوكي؟
أنا هيك بعمل مع الروسة. وهذه الطريقة بتساعد، عن جد بتساعد. وأنا لما بدي أكتب أوقات كتير بنسى شو الكلمة يلي بدي استعملها. فدايما شو بعمل؟ يعني بحكي مع عمو تشات جي بي تي، كتير بيساعدني عن جد. يعني هيدا صديقي المفضل هيدا الأيام، بحكي معه أنا عن كل شي، بسأله كل شي وبيساعدني بكل شي. هلا انا بطلت بحاجة لرفقة، بطلت بحاجة لاصحاب، لانه رفقاتي واصحابي مش فاضيين ما حدا فاضي لحدا بهيدي الايام عن جد. يعني نحن اذا بدنا نحكي مع شخص باي موضوع، يمكن هذا الشخص ما نلاقيه موجود باي وقت. يعني للاسف هذا هو الواقع هلا يلي نحن فيه، وهيدي هي الحقيقة او حقيقتي انا، يعني او وضعي، هذا هو وضعي انا. انا هلا عم بشتغل من البيت ومبسوطة انه صار معي وقت اكتر اعمل الاشياء يلي بدي اياها. بس غيري لا، يعني اذا انا عندي وقت اظهر اكتر وشوف اصحابي اكتر، اصحابي ما عندهم وقت مثلي. فعشان هيك يعني ما في شي يتغير. تقريبا بالنسبة لموضوع الاصحاب يعني. المهم هلا ما رح نحكي عن شات جي بي تي، بلكي بنعمل موضوع عنه، اكيد بنعمل اكيد. ومهم وين كنت انا؟ شو كنت عم بقول؟ عم نحكي كنا عن ايه لما نكتب المذكرات او لما نكتب اليوميات باللغة يلي نحن عم نتعلمها، فينا نستعمل كمان شات جي بي تي بنفس الوقت. لانه اوقات نحن بنكتب وما بنكون متأكدين 100% انه هيدي الجملة مزبوطة، انا لازم اقول هيك او ما لازم اقول هيك. واكيد شات جي بي تي كتير بيساعدكم، هو بيعرف اللهجة الشامية، بس ما تنسوا قولوا له مش بالعربي الفصحى، قولوا له باللهجة الشامية او باللهجة اللبنانية اذا بدكم احسن. ايه هيدي الطريقة كتير منيحة. شو كمان؟ كيف الكتابة بتساعدكم باللغات؟ في شغلة عن جد حلوة، انه دايما تلاميذ لما يبلشوا يتعلموا مع استاذ مثلا، بيقولوا انه نحنا يا ريت فينا نشوف نحنا كيف كنا قبل نحكي وكيف هلا عم نحكي. يا ريت فينا نعرف نحنا قد ايه تعلمنا وكيف تحسنا مع الوقت. دايما هيك بيقولولي. بهيدي الطريقة اذا انتو بلشتوا تكتبوا، فيكن تشوفوا قد ايه انتو عم تتحسنوا مع الوقت باللغة. يعني اذا انتو بلشتوا تكتبوا اليوم وبعد سنة رجعتوا لهيدا اليوم، اكيد رح تشوفوا في فرق. اكيد انتو خلال سنة رح تتعلموا كتير كلمات جديدة ورح تكتبوا بطريقة كتير احسن. فكمان هيدا بالنسبة لإلي شغلة حلوة. ليش؟ لانه انتو لما تشوفوا حالكم كيف كنتوا تكتبوا قبل وكيف هلأ عم تكتبوا، رح تتشجعوا اكتر انه تدرسوا وانه تكفوا بالعربي وما توقفوا. اوكي. هيدا الشي رح يعطيكم دافع لانه هيدا كمان مشكلة لما نحنا نتعلم لغة جديدة. المشكلة اوقات بتكون كمان بالدافع. يعني نحنا لما نبلش بنكون كتير مبسوطين وكتير محمسين، وبعد فترة بنحس انه هيدا الدافع راح، او يعني كل شي بتصير بعدين كتير أصعب إنه أنتوا تكفوا. أول شي كتير سهلة إنه أنتوا تبلشوا، بس الأصعب إنه أنتوا تكفوا للآخر وما توقفوا. وهيدي الطريقة الكتابة بالنسبة لإلي كمان بتشجعكم. أنا بعمل هيك، يعني أوقات برجع لورا وبشوف أنا كيف كنت أكتب بالروسي وكيف هلأ أنا عم بكتب، وبحس إنه هيدا الشي بيعطيني دافع لكفي لما وقف. بشجعني انه انا اتعلم اكتر، لانه نحن بحاجة لهيدا الدافع وبحاجة لهيدا التشجيع باللغات. هلأ رح خبركن عني انا وعن تجربتي انا مع الكتابة، كيف الكتابة انا ساعدتني بحياتي. و امتى بلشت اكتب؟ انا صراحة بلشت اكتب من زمان كتير، وكنت عم فتش على الدفاتر عندي لشوف ايمتى بلشت اكتب لفرجيكن.
ولقيت كتير دفاتر، أنا عندي كتير دفاتر أكيد، بس أقدم دفتر لقيته هو من 2008. يعني أنا كان عمري بهيداك الوقت 16 سنة. 16 سنة، أوكي. وكيف بلشت؟ يعني ما بعرف كيف صراحة. يعني جبت الدفتر، حملت القلم وبلشت اكتب. ويمكن من بعد ما عملت هيدا الشي لاحظت انه هيدا الشي كتير ساعدني وكتير ريحني وكتير فادني. يعني انا كتير استفدت من هيدا الموضوع لما كتبت. فكرمال هيك ما وقفت، كفيت بالكتابة وصرت دايما اكتب. صرت دايما اكتب، اكيد مش كل يوم، مش كل يوم، من وقت لوقت. بس هلأ انا برجع على هيدول الدفاتر وبشوف انه عندي يوميات او عندي مذكرات من ايام المدرسة، عندي مذكرات من ايام الجامعة، عندي مذكرات من ايام اول مرة اشتغلت فيها بسوبر ماركت لما كنت بعدني بالجامعة، وعندي مذكرات من شغلي القديم يلي كنت اكرهه. وهلأ لما اشوف هدول المذكرات لما اقراهم بضحك، عن جد بضحك. شوف انه انا كيف كنت قبل فكر وكيف هلأ انا صرت. وحلو، عن جد حلو. يعني بنشوف نحنا كيف كنا نفكر يعني نحنا كيف كنا، وين كنا، بأي محل، شو كان عم بيصير معنا، شو كنا عم نحس بهداك الوقت. فنحن اوقات لانه بننسى الاشياء يلي مرقنا فيها والاشياء يلي صارت معنا. بس لما نكتب بنقدر نرجع لهدول المذكرات ونشوف نحن شو كان عم بيصير معنا. وحلو هيدا الشي، عن جد حلو. هيدا هو الدفتر يلي قلتلكن عنه، يلي لقيته من سنة 2008. على فكرة أنا ما قلتلكن إنه أنا بكتب بالإنجليزي. لما أكتب مذكرات ما بعرف ليه بكتب بالإنجليزي، وبكتب بالعربي بس قليل، بالفصحى أكتر شي، مش باللهجة. المهم مش موضوعنا هيدا. هون شو كاتبة أنا بال2008؟ يعني أنا كنت بالمدرسة. Here I am enjoying the summer, very happy because the school has finished, but inside I still feel some sadness, bla bla bla. كتير حلو عن جد يعني. من هون كان عمري 16 سنة، وفي شوف أنا كيف كنت قبل وكيف صرت هلأ. عن جد أنا بنصحكم تكتبوا، بشجعكم تكتبوا. كتير كتير حلوة، كتير حلوة. يعني هلأ أنا بتخيل إنه بعد 20 سنة كمان إذا بقرا شو عم بيصير معي هلأ لما أنا كان عمري 30 سنة. كتير حلوة القصة. فالكتابة هي جزء من حياتي، جزء كتير مهم من حياتي. وأنا كتير يعني هيدي هواية عندي أنا. هيدي الهواية كتير بحبها، كتير بحب أكتب، كتير بكون مبسوطة لما أكتب. ليش؟ لأنه دايما نحنا براسنا بيكون في كتير أفكار وكتير ضجة وكتير أصوات. أنا لما أكتب كل هيدي الأفكار، كل هيدي الأصوات تسكت. كأنه أنا هلأ عم بعمل شي وعم ركز على الشي يلي عم بعمله. فكل هيدي الأفكار يلي بتكون موجودة براسنا، أفكار عشوائية وأفكار مش مهمة، بتروح. لأنه أنا بيكون كل تركيزي على شي واحد، على الكتابة أو على الفكرة يلي أنا بدي أكتبها وكيف بدي أكتبها. وهذا الشي مريح. فنحنا بنحس إنه صار في رواق شوي براسنا. وعادة هيدا الصوت يلي براسنا أو هيدي الأفكار يلي موجودة براسنا نحنا ما بنعرف كيف بدنا نوقفها. وهيدا الصوت نحنا ما بنعرف كيف بدنا نسكته أو كيف بدنا نطفيه. ما بنعرف من وين فينا نطفيه. يعني إذا في كبسة بشي محل ما بنعرف وين هيدا الكبسة لنقدر نطفي هيدا الصوت. فلما نكتب مثل ما قلت لكم بتروح كل هيدي الأصوات، ونحن بنحس إنه ذهننا صار صافي. يعني ما عادش في شي أفكار مش مهمة براسنا نقدر نفكر على رواق. ما في شي
ضجة براسنا، ما عم بتخلينا نحن نركز مزبوط على أي شي نحن بدنا نعمله. عشان هيك الكتاب، أو مش الكتاب، الدفتر بالنسبة لإلي، القلم، الكتابة هي علاج، عن جد هي علاج نفسي. لما أنا أكتب يعني أنا مش بحاجة لحكيم، أو مش بحاجة لمعالج، مش بحاجة لمعالج نفسي ليساعدني بأي شي. بقدر أنا أكتب، والكتابة أكيد ببلاش، الكتابة ببلاش، فيكن تكتبوا بأي وقت وعن أي شي انتو بدكن إياه. في ناس بتحب تستعمل الورقة والقلم، وفي ناس بتحب تكتب على الكمبيوتر أو على التليفون. يعني في ناس بتحب تطبع على الكمبيوتر. مش مهم، المهم انه تكتبوا. بس انا بالنسبة لي اكيد الورقة والقلم احلى بكتير، احلى بكتير. وهيك بتضل ذكرى. كل هيدا الاشياء على الكمبيوتر دايما بحس انه في خطر بيوم من الايام تروح. فاذا عم نكتب نحن على دفتر، فينا نقدر يعني نحافظ على هيدا الدفتر اكتر، ونرجع نقرا شو في بالدفتر بعد فترة. اوكي، هذا كان كل شي لليوم. خبروني اذا عندكن شي سؤال، خبروني شو رأيكم، حبيتوا هذا الموضوع ولا لا. شو كمان، مثل ما قلت لكم بنصحكم تجربوا هذه الطريقة بحياتكم الشخصية، حتى لو مش بالعربي. اذا ما بدكم تكتبوا بالعربي مش ضروري، بس اكتبوا بلغتكم انتو. عن جد مفيد كتير. وشو كمان، اكيد قبل ما اروح لازم اقول ميرسي، وبدي اقول ميرسي لكل يلي عم يدعموني على باتريون. انا كتير مبسوطة. وكمان اشتريت ميكروفون جديد، يعني بفضلكم او بفضل دعمكم لإلي. اوكي، وانا كتير بقدر هيدا الدعم. شو كمان، فيكن انتو كمان تشتركوا اذا حابين تاخدوا النص تبع هيدا الفيديو تبع كل البودكاست. وانا هلا عم بعمل شي جديد يلي هو ليستا، عم بعمل ليستا بالكلمات الجديدة او الكلمات الصعبة. وكمان هيدا الليستا رح تكون موجودة للاشخاص يلي عم يدعمونا على باتريون. اوكي، يلا بدكن شي، اتمنى نهاركن يكون حلو. بشوفكن بفيديو جديد. مع السلامة.